تخيل أنك محاصر بين بحر هائج من الأمام، وأعظم وأطغى جيش على وجه الأرض يزحف خلفك لقتلك، ولا يوجد أي مفر. هذا بالضبط ما حدث في أعظم مواجهة في التاريخ بين نبي الله موسى والطاغية فرعون. فرعون لم يكن مجرد حاكم، بل أعتى طاغية عرفته البشرية، وقف بصلف وادعى الألوهية قائلا: أنا ربكم الأعلى. استعبد بني إسرائيل وأذاقهم أبشع أنواع الذل، لكن العدالة الإلهية أرسلت إليه رجلا تربى في قصره، إنه سيدنا موسى عليه السلام. وقف موسى بشجاعة أمام الطاغية، دعاه لعبادة الله الواحد، وأظهر له معجزات مبهرة كالعصا التي تحولت إلى ثعبان ضخم يبتلع سحر سحرة فرعون. لكن الغرور وحب السلطة أعميا بصر فرعون، فرفض الحق وتوعد موسى وقومه بأشد العذاب. هنا جاء الأمر الإلهي الحاسم لموسى بالهروب الفوري ليلا مع بني إسرائيل للنجاة من هذا البطش. وعندما استيقظ فرعون وعلم بهروبهم جن جنونه واشتعل غضبه، جهز جيشا مرعبا لا مثيل له. كل قوات مصر العسكرية ومركباتها الحربية انطلقت في مطاردة ملحمية وحشية للقضاء التام على موسى ومن معه وإبادتهم. بعد سباق مع الزمن، وصل موسى وقومه إلى شاطئ البحر الأحمر الممتد. هنا توقفت الأنفاس، وكان الموقف مرعبا وميؤوسا منه بكل المقاييس البشرية. أمواج البحر الهادرة من أمامهم تسد الطريق، وغبار جيش فرعون المدجج بالسلاح يقترب بسرعة جنونية من خلفهم. صرخ بنو إسرائيل في رعب شديد وحالة من الهلع: إنا لمدركون، الموت محتما، ولا يوجد أي طريق للنجاة. لكن في تلك اللحظة الحرجة التي توقفت فيها القلوب عن النبض وبلغت القلوب الحناجر، نطق موسى بكلمة زلزلت صفحات التاريخ، كلمة تعكس قمة اليقين الثابت والإيمان المطلق: بالله، كلا، إن معي ربي سيهدين. لم يكد ينهي كلمته العظيمة حتى جاء الوحي الإلهي السريع: أن اضرب بعصاك البحر. رفع موسى يده وضرب الماء بعصاه. تخيل المشهد المهيب الذي يعجز العقل البشري عن استيعابه. انشق البحر العظيم في مشهد تقشعر له الأبدان. لم ينفتح مجرد طريق عادي، بل ارتفعت ملايين الأطنان من المياه كالجبال الشاهقة الصلبة على الجانبين، وظهر طريق يابس ممهد وآمن تماما في قاع البحر. ركض موسى وقومه عبر هذا الممر المستحيل، يحيط بهم الماء من كل جانب، حتى وصلوا إلى الضفة الأخرى بسلام ونجاح. في هذه الأثناء وصل فرعون بجيشه الجرار إلى الشاطئ، ورغم رؤيته لهذه المعجزة الكونية الصارخة التي تزلزل الجبال وتخضع لها الرقاب، إلا أن الغرور والعمى والعناد قادوه نحو نهايته المحتومة. أمر جيشه بكامل عتاده باقتحام الممر المائي للحاق بالهاربين، وما إن دخل آخر جندي من جيش فرعون وحراسه إلى الممر العميق حتى صدر الأمر الإلهي القاطع للماء، انهارت الجبال المائية الضخمة وعادت لطبيعتها في ثانية واحدة، لتسحق أعظم جيش في ذلك الزمان وتدفنه تحت الأمواج. في تلك اللحظة المرعبة وتحت أطنان من المياه الخانقة المظلمة، أدرك فرعون الحقيقة المطلقة، وصرخ يائسا بأنه آمن بإله موسى وبني إسرائيل. لكن هيهات، لقد فات الأوان. لم يقبل إيمانه في لحظة الغرغرة ونزول العذاب والموت. غرق فرعون الطاغية المتكبر الذي ادعى أنه إله، وانتهت أسطورته الزائفة إلى الأبد. لكن الله شاء لحكمة بالغة أن يلفظ البحر جثته الهامدة لتكون آية وعبرة خالدة لكل الأجيال القادمة، دليلا قاطعا على أن الظلم مهما طال وتجبر فإن نهايته حتمية قاسية ومدمرة. إذا كنت تحب هذه القصص التاريخية والدينية العظيمة، لا تنسى المتابعة والإعجاب للمزيد من المحتوى المشوق.